هلا والله بالشباب، رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم الجزء الثاني من الفيديو الأول. طبعا بعتذر على الجزء الثاني، بس لا كان لازم نستنى 7 ساعات لنسوي الجزء الثاني، فيعني مو بإيدي كان إلا استنى 7 ساعات وأنا ما لي خبر. فكرت على الفتحة العاشرة بيجيني لاعب أسطوري، طلعت على الفتحة العاشرة بتوقف هاي الشرح، تمام، توقف المقايضة. فرح جمعنا 101، راح نشتري، نحن نجيب لاعبين هلا ونحن نفتح من هذيك لاعب. طيب اول شي رح نعمله، رح نجيب اللاعبين من هدول 80. Let's go. رح نجيب لاعبين نحسن هذا مين رح يطلع لنا، ونفتح لاعب من الايقونات. تمام شباب، يلا بسم الله. مقطع ما رح اعمله 8 دقايق، رح نعمل لكم اياه خفيف لطيف. اول شي اول 4، يا رب شي حلو. هاي بحص كل ما نحط like للفيديو واشترك بالقناة. بسم الله بسم الله، يا رب شي اسطوري ما اجاني من قبل. تيبي تيري، المهم هذا اجاني من قبل وبايع يمكن او عامل فيه مقايضة. ف let's go على اللاعب الثاني. طبعا كتير متحمس والله على 110 لنشوف مين رح يجي. ف let's go تاني لاعب، يا رب بلغريني. حلو، اول مرة بيجيني، بس بدي لاعب CM. انا يعني ما ناقصني CM، عندي فقير على احسن منه، ما هو على الاغلب احسن منه اكيد، يعني شيء اكيد. فقير احسن منه رح يكون CDM مرابط. اوه مرابط. شوفوا شوفوا يا شباب، انا ايش عندي بالوسط. عندي هدول اثنين ختاير عجايز. دقيقة شوي، عندي هدول اثنين ختاير عجايز والله وكيلكم معذبيني. المشكلة كل ما بجيب لاعب، كل ما بجيب لاعب، دقيقة شوي، كل ما بجيب لاعب CDM او CAM او هيك او وسط، بحطه قدام هاد بيطلع رابيوت اسرع منه، وانا عم بعاني من بطء رابيو. هاي المشكلة، انه انا عم بعاني من بطء رابيو. كل ما يجيني لاعب وسط، شوفوا مثلا مرابط، رابيو اسرع منه، عرفتوا؟ ان شاء الله يا رب هيك شيء اسطوري. 110 يا رب، بسم الله. هي بحظ كل مين صلى على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب يا رب لاعب اسطوري، يا رب لاعب اسطوري، يا رب. لا يا اخي، شوف الحظ يلعن، استغفر الله العظيم. يا اخي الحظ يا اخي، يا اخي هلا اجاني لسه هسه اخر لاعب اجاني هو. طب بحاجة ال 110 هيك شيء يعمل فرق بالفريق، مو يكون عندي منه او هيك. يا رب يا رب لاعب اسطوري، يا رب يا رب. بجاه الصلاة صليت هلا، يا رب. بسم الله بسم الله يا شباب، ربي متوتر وربي بدي شيء اسطوري. لك بدي شيء اسطوري يا شباب. مبابي، ميسي، الحكومة، اي شيء، اي شيء اسطوري، اي شيء. هاي بحظ كل من صلى على النبي وقال لا اله الا الله، اشترك بالقناة وحط like. بسم الله، يا رب يا رب يا رب شيء اسطوري. اوه مين؟ مبابي؟ مين هاد يا اخي؟ هرنانديز. يا الله عندي ديفيز يا زلمة. اوف والله حظ بيض. شوف دعيت انه يكون لاعب ما عندي منه، عندي ديفيز. المشكلة عندي ديفيز، يعني انا كثير عجبني ديفيز، كثير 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 عجبني ديفيز. شوفوا حتى ديفيز اسرع منه بدون مع طابع عفوا. فهذا الحظ، الحمد لله على كل شيء. وشكرا لكل حدا وصل للمقطع لهي اللحظة من المقطع، وبتشكركم كثير وتشاو.